اقعد اقعد انت. حركة سريعة. اقعد. مو يمك انت عيونك مشدودة. يلا داوم واخر ايديك. داوم بدت. لعب داوم. لا ستوب، لا تروح لي غاد. داوم. ما تعرف يا عم. ستوب. هسه دور من؟ على ما توقف الكاميرا. لا حد يحكي، لا حد يحكي. ستوب. لا تطقون احد. مو هيك. stop، لا تظل مكلب فيهم. لا تفتحها. اقعد انت ابو الابيض. العب. هاي مو هيك، مو هيك، مو هيك. شوف شلون هسه هو خلص راح واحد. بشرفي هسه هو عايش برعب، حسباله شنو؟ حسباله واحد راح يضربه. Stop. هسه هو يظن اكو عدو يمه موجود وجاي يدافع عن نفسه، هو ما يدري عايش حالة رعب وهمية. جماعة جاي يدربونه وراح يفهم زحف واكلها يتورط.